هي البنت، هي المخلوقة، أنا مو متأكد، يعني البنت ما حيجي مثلها صار لوائل، ما حيجي مثلها، لأنه جدا محترمة وجدا بنت عالم وناس، وحتى بوقت الانفصال ما حكت عنه إلا بكل خير. أتوقع أغلبكم شاف، يعني معلق مليون بالمية معلق، يعني حتى بوقت الانفصال ما حكت عنه إلا بكل خير. مثلا ما استغلت هذا الموضوع لحتى تنكر خيره أو تنكر أي شيء، فحكت عنه بكل خير واللهم صل على النبي، حكت عنه بالمنيح. فالموضوع اللي صار جدا غلط وجدا بشع وجدا ما حبيته ولا رايده ولا حابب انه يصير ولا حابب انه هي القصص تطول، ولكن هن اثنين بحاجة وقت، هذا الوقت لازم يجيهم، يعني لازم يجيهم. ما فيكم انتم لما شخصين يتخانقوا او يصير بيناتهم خلاف مثلا تقولوا لهم هلا بدكم، ما بده يقعد يراجع افكاره ويشوف حاله بشو غلط، هي بدها تقعد كمان مع حالها.